أيها المارون بين الكلمات العابرة، احملوا أسماءكم أيها وانصرفوا. بين الكلمات العابرة اجمعوا أسماءكم وانصرفوا. اجمعوا أسماءكم وانصرفوا. ياسر عرفات كان يستعين بعدد محدود من مساعديه أو مستشاريه لكتابة خطاباته السياسية. كان عدد من الأشخاص يعني لا يعد على أصابع اليد الواحدة، كنت أنا منهم. يعني كنت أكتب أنا، وخاصة أكون عندما يكون الخطاب المطلوب خطاب سياسي ولكن فيه نكهة أدبية أو فيه عبارات أدبية. ظللنا كذلك إلى أن كان منتصف 1974 حين بدأ ياسر عرفات أمام خيار جديد أن يذهب إلى الأمم المتحدة في نيويورك. طبعا مثل هذا الخطاب يحتاج إلى عناية خاصة، ويحتاج كان من وجهة نظر ياسر عرفات عندما كنا نتحدث في الموضوع يحتاج إلى عبارات قوية تسكن الناس مثل الطلقات. أيها المارون بين الكلمات العابرة، احملوا أسماءكم وانصرفوا. هنا خطرت في باله حكاية محمود درويش، وأنه محمود درويش هو يترجم هذا الخطاب أو يصوغ هذا الخطاب الذي سيخاطب به العالم. طبعا ياسر عرفات كان دقيق جدا في توجهاته السياسية، ولذلك عندما بدأ التفكير في الموضوع استدعى عدد من السفراء الفلسطينيين الذين يعملون في أوروبا وفي الولايات المتحدة أيضا، ولكن لأنهم سياسيين الأفكار كانت عبارة عن جمل سياسية أكثر منها خطاب واضح وأدبي. أخذ أبو عمار الخطاب أو أخذ الأفكار السياسية التي سجلوها له، ثم استدعاني وسألني هل محمود درويش جاهز لكتابة خطاب الأمم المتحدة؟ قلت له سنسأله. واسرقوا ما شئتم من صور كي تعرفوا أنكم لن تعرفوا كيف يبني حجر من أرضنا سقف السماء. بعد مناقشة بسيطة أو قليلة مع محمود درويش، أنا شخصيا اكتشفت أنه هو الخطاب في دماغه، أنه كان قد صاغ الخطاب في دماغه من خلال اجتماعاته التي كان يحضرها حول الأفكار اللي كان لازم هذا، ولذا وافق على الفور وأعطي مدة شهر تقريبا للخطاب. طبعا هو خلال 3-4 أيام كان الخطاب جاهز. أعتقد أن الجملة المرجعية الأولى والأساسية والعالية جدا كانت هي خاتمة الخطاب، حين وجه أبو عمار كلام محمود درويش إلى الجمعية العامة للأمم المتحدة. قال لهم: لا تنسوا، جئتكم ببندقية الثائر في يد وبغصن الزيتون في اليد الأخرى، فلا تسقطوا الغصن الأخضر من يدي. لقد جئتكم يا سيادة الرئيس بغصن الزيتون في يدي وببندقية الثائر في يدي
فلا تسقط الغصن الأخضر من يديه، لا تسقط الغصن الأخضر من يديه، لا تسقط الغصن الأخضر من يديه. بين الكلمات لأول مرة يصدر عن المسؤول الفلسطيني الأول رغبته وإقباله على السلام، وهذا موضوع لم يكن الإسرائيليون يحبون أن يسمعوه، لأنهم كانوا يريدون أن نحارب إلى الأبد، وبما أنهم المتفوقون بما لا يقاس، فكانوا لا يريدون أن يسمعوا خطابا فيه سلام. أيها المارون بين الكلمات العابرة، منكم السيف ومنا دمنا، منكم الفولاذ والنار ومنا لحمنا. جرت مناقشات في القيادة الفلسطينية حول إعلان أنه ما دمنا إحنا أصبحنا بعيدين عن الوطن آلاف الكيلومترات، فليكن أنه إحنا نعمل اختراق، أنه إحنا مش عاوزين نقاتل، عاوزين دولة فلسطينية، وأن تقود هذه الدولة الفلسطينية منظمة التحرير الفلسطينية. طبعا تلفت حوله ثم سألني، قال لي: هل محمود درويش جاهز لخطاب من هذا النوع؟ قلت له: استدعي، يعني ما عادش زي الأول تقول له روح له وتعال له وإلى آخره ويكون عندك. استدعي، هو في باريس وأنت في تونس، وهو يأتي أساسا إلى تونس كل أسبوع أو كل 3-4 أيام. فقال لي: بس أنت استشير، يعني زي ما بيقولوا شوف ميته، يعني استشيره، شوف هذا. فكلمت محمود في ذلك المساء، قال أنا جاهز يقول الأفكار اللي بده إياها وأنا سأكتب الخطاب. هذا خطاب أيضا مهم وضروري. فكتب محمود درويش الخطاب اللي هو خطاب بنسميه احنا خطاب إعلان الاستقلال أو إعلان الدولة، الذي أخذه إلى الجزائر لكي يفاجئ فيه الفلسطينيين والعالم. فإن المجلس الوطني يعلن باسم الله وباسم الشعب العربي الفلسطيني قيام دولة فلسطين فوق أرضنا الفلسطينية، وعاصمتها القدس الشريف. في هذا الخطاب وصف المرأة الفلسطينية بأنها حارسة نارنا المقدسة، يعني وأنها ناضلت وقاتلت وكانت شهيدة وكانت وكانت ربة بيت منزل، يعني كل هذا الكلام. وتحدث فيه أيضا عن الثورة الفلسطينية ومنظمة التحرير الفلسطينية، وتحدث فيه أيضا عن السلام، وأنه الشعب الفلسطيني ليست، يعني تحدث فيه باللغة التي لم تعد يعني اللي كانت خارج لغتنا في بدايات الثورة، وهي أن نريد أن نحرر الوطن بالبندقية والرصاص وإلى آخره. هنا نحرر الوطن بالنضال السياسي بالسلام. أيها المارون بين الكلمات العابرة، آن أن تنصرف
وتقيموا أينما شئتم، ولكن لا تقيموا بيننا. آن أن تنصرفوا وتموتوا أينما شئتم، ولكن لا تموتوا بيننا. أيها المارون أصبحت أوسلو وعدنا، وأصبح في الاتفاقيات تنفذ، ولكن يتعرقل تنفيذها كما توقع محمود. الأكاديمية السويدية التي هي ذات هوى يهودي والتي لا تخرج جائزة نوبل لأحد على الإطلاق سوى بموافقتهم أو تطنيشهم، يعني إنه ماشي الحال. هذه الأكاديمية السويدية التي تمنح جائزة نوبل أو توصي بجائزة نوبل أوصت بأن تكون هناك جائزة نوبل للسلام مناصفة بين رابين وبين ياسر عرفات. محمود عندما قال لي أبو عمار خليه، وكان هو في رام الله محمود وإحنا في غزة قطاع غزة، كلمته قلت له أبو عمار بده خطاب هذا، قال لن أكتب هذا الخطاب. قلت له لا، أبو عمار يتمنى عليك أن تكتبه، وبعدين أنت يا سيدي بنكتب على ولد. يعني أنا كإنسان سياسي ومنفذ ومسؤول إعلامي، يعني قلت له بنكتب أبو عمار. المهم أقنعته بالكاد لمحمود درويش، ولكن الخطاب جاء باهتا وغير مريح لا للفلسطينيين ولا للإسرائيليين. وأعتقد أنا شخصيا لم أستطع انتزاع جملة منه تصل إلى حد الجمل التي استطعت انتزاعها وأعجبت العالم كله وأعجبت الفلسطينيين والعرب في خطاب الأمم المتحدة وخطاب الدولة الفلسطينية. فاخرجوا من أرضنا، من برنا، من بحرنا، من قمحنا، من ملحنا، من جرحنا، من كل شيء، واخرجوا من مفردات الذاكرة أيها المارون بين الكلمات الحارة. أيها المارون بين الكلمات